مرحبا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير يا رب. اليوم راح نسوي عصير موز طبيعي. عندنا صيف والحر، نحتاج مشروب بيه طاقة وينشط لنا الجسم شوية. بالبداية راح نحتاج موزتين مقطعات دوائر او كاملات عادي، ماكو اي مشكلة، خاشوقة شكر وحدة وخاشوقة حليب طوز وحدة. اضافة راح نضيف مكعبات الثلج وبعدها كوب من الحليب، ماكو حليب عادي مي. بعدها راح نقبق الخلاط ونشغله حتى المكونات كلها تنخلط مع بعضها. كلش طيب هذا العصير، منعش ولذيذ وينطي طاقة للجسم، كلش طيب بالصيف. العصاير بالصيف كلش مطلوبة. راح نصبه بالگلاص. شوف القوام مالته شلون ثخين، ممكن يتخفف بس هيجي افضل، احنا بالنسبة لنا نحبه هيجي افضل. واكيد نخلي القصبة، وبألف صحة وعافية. اتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسوني باللايك والتعليق الحلو.